حامل على اليمين والمستق قدام. حالة بارابليجيا شامل بعد إصابة نقع شوكي. حامل على الشمال. حامل على الشمال. لا. ارفع. راح أماكن كتير ولا واقف. حامل على الشمال. نعمل أي حاجة. بعد ثلاث أسابيع من العلاج واقف لوحده. حامل على اليمين. وبيمشي لوحده. الكبيرة والمشاية. حامل المشاية. أهو. يلا يلا لوحدك يلا وريني. يلا برافو على الشمال. احنا كده بعد ثلاث اسابيع بس. حمل على اليمين ولا الشمال؟ انقل المشايه. انقل المشايه. حمل على الشمال. حمل بقى حمل على الشمال يا عم موجود. برافو عليك. سنه تاني سنه تاني باليمين لقدام. برافو. حمل على اليمين. حمل على الشمال. بس ريست يا دكتور. ريست ماشي نديله ريست حقه. ريست يا دكتور. برو برو وده كله الحمد لله واقف لوحده وقفل الجاكيت. برافو عليه كله. بصور بس عاجبني ان انت واقف